بيحدثكم دلوقتي فنان تشكيلي سعيد صلاح، مواليد مصر العربية، محافظة بني سويف، سنة 53 في حي شعبي في محافظة بني سويف، في العاصمة بتاع محافظة بني سويف أصلا، حي الدهشوري. وكان والدي ترزي، أكبر ترزي حريمي في المحافظة، وكان جدي أكبر ترزي رجالي في المحافظة. فاعتبر إن دي جينات وراثية اتنقلت فنيا. فكنا 5 أخوات ذكور، أنا الوحيد اللي فيهم كان عندي الحاسة الفنية دي. استمريت في الحاسة الفنية، ظهرت في الحاسة الفنية من فترة طويلة جدا، من المولد لغاية لما دخلت أولى ابتدائي. طبعا كان في مدرسين تربية فنية ومدرسين مجالات، وكنا بناخد نسيج وموسيقى، حاجات كتير جدا، أنشطة. فأنا كنت متميز في الفنون التشكيلية. كان عندنا أستاذ بتاعنا طبعا شاف الموهبة دي عندي، كان بيراعيني جدا. فكنت بعض أحيان برضو لما كنت بشاغل معاه بتحصل مشاكل بيني وبينه. كان الشيء الوحيد اللي هو بيرضيني وبيشيل كل خلافات هو إن هو كان دايما يديني الألوان والورق. فكنت كده بنسى أي حاجة. كان كل اللي يهمني إن أنا أرسم وأرسم وأرسم. طبعا كنت برسم بنقل كويس جدا. فلقيت صورة للرئيس الراحل الروسي نيكيتا خروشوف، رسمت له البورتريه بتاعه، وحبيت ابعته لرئاسة الجمهورية ايام الزعيم الراحل جمال عبد الناصر. طبعا المدرسة قالوا لي مش هنقدر نبعتها. انا رسمتها على مساحة 1 متر في 70 سنتي. فقالوا لي انك انت كتبت عليها الاسم بتاع خروشوف. طبعا انا زعلت ان هما ما بعتوهاش، انما اقصد من القصة دي ان انا اقول ان انا كنت بشتغل بورتريه كويس جدا، وكنت بنقل كويس جدا لغاية المرحلة الابتدائية ما عدت. كل اجازة كنت دايما باستمرار. الاجازة والدي كان علمنا انا واخواتي السباحة، فكنا بنسابق في البطولات وحاجات زي كده، بطولات الصعيد. انما كان بجانب كده دايما لازم ارسم. حتى كمان والدي كان بيجيب لي الورق والالوان والحاجات اللي زي كده، لغايه لما خلصت المرحله الابتدائيه. دخلنا في المرحله الاعداديه. ففي بدايه دخولي انا اخويا الكبير، انا كنت نمرة 2 بعد اخويا الكبير. اخويا الكبير كان بيسبقني ب2 سنين. فاول ما دخلت المدرسه الاعداديه قال لي احنا في عندنا جماعة اسمها جماعة التربية الفنية، الولاد الموهوبين بيقعدوا بعد المدرسة، وفي أستاذ اسمه فوزي هو اللي ماسك الجماعة دي. فأنا كنت على موعد مع صداقة مع هذه الشخصية إلى هذه اللحظة. طبعا خدني أخويا الكبير ورحنا للأستاذ فوزي، وقال له أنا جايب لك أخويا ده بيرسم حلو جدا. فلقيت مجموعة من الولاد اللي هم غاويين الرسم وبيرسموا حلو جدا موجودين في الجماعة دي. كان من أولى إعدادي وتاني إعدادي وتالتة إعدادي. فلما شاف الأستاذ فوزي إن عندي الموهبة على مستوى عالي، طبعا دعاني للأتيليه بتاعه. كان عامل الأتيليه بتاعه جنب المدرسة في السكن بتاعه، وابتديت أتعلم منه حاجات. ابتديت أحضر السطوح اللي هي التوال والخشب، أي نوع من أنواع السطوح. اداني الطريقة. فطبعا خدت عشان أوصل للطريقة المثلى خدت وقت طويل لغاية ما دخلت كلية فنون جميلة. فأصبحت دلوقتي كل شيء أنا بعمله بإيدي، يدوي
يعني ما بخليش مثلا، ما اشتريش التوال من بره، ما اخليش حد يشتري لي حاجة، يحضر لي حاجة، كل شيء بعمله بإيدي. استمريت في الفترة الإعدادية واستمرت الصداقة بتاعتي مع الأستاذ فوزي، وبقيت دايما على اتصال بيه لغاية لما دخلت المرحلة الثانوية. المرحلة الثانوية طبعا كانوا أساتذتي. التقيت بأستاذ تاني اسمه الأستاذ شكري ناشد، وده كان أستاذ يعني متميز جدا في فن الخزف وما زال، بس طبعا هو صحته مش مظبوطة دلوقتي لأنه كبر في السن. وما زالت الصداقة بيني وبين أساتذتي حتى لما دخلت كلية الفنون، وبعد كلية الفنون، وبعد ما طلعت عرضت في رحلتي الفنية إلى هذه اللحظة ما زلنا على صداقة تربطنا، واللي بيربطنا أكتر هو الفن. في المرحلة الثانوية طبعا كنت اهتميت بالفنون أكتر، وكان ليا قريب تاني بيرسم لوحات كوبي من اللوحات وبيبيعها، فكنت بروح عنده الاتيليه بتمرن، بشوفه بيشتغل ازاي، بيعمل ازاي. بس هو طبعا كان بيشتغل بطريقة تجارية، انا ما كنتش بشتغل كده. ففي اللحظات اللي انا كنت بتدرب عنده شفت انواع كتيرة من الفنون، وحاولت اقلد طبعا شغل زي الشغل التأثيري مثلا، ودي ادتني صفة لما دخلت كلية فنون جميلة. طبعا والدي كان عايزني اخش يا دكتور يا مهندس. طبعا في الوقت ده كل اولياء الامور عايزين اولادهم دكاترة ومهندسين، انما ما بيعترفوش اللي هي المواهب والكلام ده. كان في وقتهم ده في نهاية الستينات وبداية السبعينات. طبعا امتحنت في القدرات، وطبعا خدت الدرجة النهائية فيها، وجبت مجموع يا دوب بيدخلني كلية فنون جميلة. فطبعا حبيت اخش كلية فنون جميلة القاهرة لان مجموعي مناسب ليها. فطبعا والدي رفض وقال لي انت ما ينفعش غير انك انت تخش كلية فنون جميلة اسكندرية عشان تبقى مع اخوك هناك، لان اخويا كان كبير كان بيدرس في كلية هندسة اسكندرية. فقلت له لا انا عايز ابقى في القاهرة، فرفض طبعا. فاضطريت اروح اسكندرية، وكنت طبعا ما اعرفش ايه هي اسكندرية ولا طرق تدريس اسكندرية، وما اعرفش ايه اللي مخبيه ربنا، وبعتني هناك لاسكندرية للبحر وللكلية دي وللقسم ده، قسم تصوير في كلية فنون جميلة اسكندرية. قسم تصوير أعلى قسم تصوير موجود في الجمهورية لغاية دلوقتي في كليات الفنون كلها وما زال، وطريقة تدريس مختلفة كلي وجزئي عن طريقة تدريس في كلية فنون جميلة القاهرة. ومعرفش أنا كنت على موعد مع إيه، بس في حاجة أحب دايما أذكرها. لما عرفت إن أنا أخش كلية فنون جميلة عموما، فحاجة غريبة جدا إن أنا أعرف اسم المشروع بتاع البكالوريوس من قبل ما أخش الكلية. دي من المفارقات العجيبة، لأن طبعا كنت بحب جدادي جدا اللي هم الفراعنة، وبحب دايما التاريخ الفرعوني. فطبعا قلت أنا لو دخلت كلية فنون جميلة أنا هرسم مشروع البكالوريوس بتاعي عن اديته اسم هو الموت والخلود عند قدماء المصريين.